السلام لاله مينا. السلام. مرحبا بنا عندكم في داركم. مرحبا بك عندنا في دار الدماغ في عسود السرحان. دابا بني ملال. بني ملال. انا راه جيت ما بين دار الدماغ وعسود السرحاني، شاده من هنا وشاده. انا عندي جوج مقدمين، مقدم تاع العسول ومقدم تاع دار بجوجهم. كي دوزتي؟ كاع تيحكموا عليا. كي دوزتي هاد الحرارة في هاد الايام هادي في بني ملال، خصوصا الحرارة واصله ل 46؟ شنو 46؟ ونقولوا عي 46، اما هي راه اكثر. ويلي. هادي عا في الظل. ويلي يا يوسف، 46. بغيتك تجي نهار السبت والجمعة وتشوفي 46 فين كاينه. شتي نهار السبت؟ في الوقيته تعطيها. شتي نهار السبت كنت فوق واحد السطح تاع السيدة اللي دارت العرس. 52 فاش حليت التليفون بغيت ترضق بالعافية. تيسخن. صافي انا واحد الوقيته بغيت ننسحب، بغيت نحيد. تدير لي الزهرة صاحبتي، ناري يا مينا الموت، ناري يا مينا الموت. تندير لها شوف هادشي اللي قسم علينا الله. السيدة راه صاحبتنا وال clients ما تقلناش منهم، داكشي باش خرجت. طيب داك النهار في فمودي، ما بين فمودي وحي النور. بعد هذاك النهار كان العجاج وضربت الرعده وصبت الشتاء. ما حد الشتاء تتصب والعافية تتشعل. تشعل من الارض دابا. والعافية تسخن وحنا في ديك ال magasin داخل. شحال نقول لك. دابا كما ذكرنا هادشي تاع الطبخ وسميتو، كيفاش ترجعتي؟ ونرجعوا قبل من هذا الموضوع تاع الطبخ اللي رجعتي ليه مؤخرا واسترجعتي العافية ديالك، والحمد لله على كل حال. على سلامتك. الحمد لله. قسمتك بالله وهذا النهار صافي ايست من راسي. نهار تضربت وتهرست جوج تهريسات. كيفاش توقعت لك ديك الحادثة؟ واسمع، قلت لك ايست من راسي. اش قالوا لي؟ مهرسه من المرود ومهرسه من الفخذ. صافي اش قال لي راسي؟ انا قلت لهم اللي تيتهرس من الفخذ والمرود، اللي تيتهرس من المرود صافي ما تيبقاش يوقف. صعيب عليا. صعيب عليا باش ما عطاش نوض ولا ما نوضش، واش نبقى حيه ولا نموت ولا زعما. صافي واخا هكاك عندي القوة تنضحك. وهذيك الحادثة زعما سبحان الله العظيم بسيطة دابا. شنو بسيطة؟ شنو بسيطة؟ يعني ماشي ضربك انت. ويلي، ودابا رانا دابا راه الموطور. حطني ال car. دابا راه كنا في برشيد جايين مع دلوسي مهرس، حطني ال car ولا حطني ال car، قطعنا ال chantier غادي نشدو الطاكسي. في ال passage ديال في ال passage فين تضربت. في حدا ال trottoir. انا ديك القطعة باش مول الطاكسي دار، قال لك قطعوا لهنا. واحد مول quatre-quatre وقف، قال لك زيد. انا لا زيد، قلنا ليه زيد، قال لك لا زيد. وديك الزيادة هو مول الموتور تيزيكزاكي بين الطوموبيلات، جاي عطي كابري على رويضه وحده واقف كيكا. شي ناس يقول لي عندك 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 عندك، ويخبطني ديك الخبطه. باش خبطني شديت في مولود، مولود ضربو كيكا، ها مولود تشرق لي هنا وتضرب هنا، تضرب للراس وتضرب هنا. وانايا ديك الوقيته تقلبات ليا رجل تحتها، تنغوت تنقول شدني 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 شدني. حدا السبيطار تاع ولاد حمدان. السبيطار تاع ولاد حمدان. مشاكل تمايا مشاكل. شدني شدني شدني. داك الشدة باش شدني مولود، بغيت نهوط الارض، تنقول ما تخلينيش نطيح راه رجلي تهرسات. تيدير لي ويلي ويلي. هو ديك الهبطه باش هبط قردني عيب شوية، وانا نقول ليه عيط لي لولدي، عيط لي لولدي، عيط لي لولدي. ديك عيط لي لولدي، جا داك مول الموتور اللي ضربني تيقول لي واش خالتي شي باس ما كاين، شي باس ما كاين، صافي غنمشي. بقول له واش انت تقولي غنمشي، فين بغيت تمشي؟ واش طان مرا مهرسها وتتقول لي نمشي، شوف انا يديا كي دايرة بالدمايات، شوف راسي. ويقول لي انت ما كانش دخلك، تسحابو ماشي معايا، تسحابو تا هو قاطع. قاطع، تسحابو وبغى يحامي عليا. هو شد مولود بغى يشنق عليه، داك الشنقه باش شنق عليه ما يجيو شي بوليس ولا ما عرفتو دوك من القهوة كانوا قاعدين، وال gardien تاع الطوموبيلات جاو ما يشدوه، بغا يقول حنا راه شاهدين بان انت جيت تكابري على رويضه وضربتي هاد السيدة، وانت شوفوا كاش ضربتيها. بغا يهرب وما مات، خشاو في الصطافيت مع عند الله تضربت، جات الصطافيت تاع الكسيدني. تنغوت تنقول مولود عيط ليا المحسن. باقي ما عارفاش شنو وقع ليك، واش تهرستي ولا؟ لا راه تهرست، راه حسيت برجلي طردقات. تقلبات، ضربني دهدي تقلبات ليا هكايا، صافي ما قديت نوقف ما قديت نقعد. صافي جا محسن بغا تيقول لك عاوريو ليا، تنقول ليه ما كاين ما نوريكم لي. صافي واش داو البوليس، وداو البوليس. صافي واش هاد ينوض يضربوا ما انا غير المخزن داير القانون ديالو. صافي هزوني، جات لابيناس هزوني ديك الساعة داوني للسبيطار. صافي الله يخلي لنا الوجوه فين ندوزو. السيدة الناس راك عارف. مع انا قاعد مع الناس مزيانه وكاع الناس وقفوا معايا، الله يقويهم والله يقوي خيرهم. كاع اللي وقف معايا وكاع اللي جرى معايا تنطلب ليه ان شاء الله الستر في هاد النهار وهاد العواشر. الله يعمر ربي يسهل عليهم حتى هما. وتنشكر هدى بزاف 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 بزاف، بالخصوص هدى. هدى راه شربت المرار عليا. انسانه طيبه. هدى وواحد السيدة في السبيطار نيت هي صاحبتها، واش نقول كاع سميتها بلاش. والمهم هما ثلاثه. كاينين الناس. هما ثلاثة الناس وقفوا معايا ديك الساعه. عيطت للطبيب هذا الدكتور مظفر، قال لها غدا نجي ندير لها العمليه. والغد جاو داروا لي العمليه. كسيده درتها الست ثلاث، دخلت لداري. الحمد لله. وعرفتي حباب راجلي مساكن كلهم جاو. تقدر انت ما جيتيش في الاول، جيتي ولكن ما لا، جيت. ما جيتي ولكن ما عرفتي هذا من هذا، حقا السبيطار عامر بنادم. جيت انا راه فاش كنت في l'urgence. اييه، راك كنتي حدايا، راه تنشوفك، ولكن ما شتيش الناس اللي جاو برانيين. ترى وزيد راه فاش جيتي لهنا داكشي اللي تتشوفي الدار عامره، كلشي راه خوت مولود وعيالاتهم وولادهم بناتهم باك كلشي جاو، الله يجيهم الخير، جايين قاطعين من البلاد للبلاد باش يشوفوا ميلا. والحمد لله على كل حال. وما الخلاص ودوزتيها على وما خير. الخلاص الرجالات تاع مفتاح وداكشي كاع اللي تنطيب لهم وكاع راك عارف كلشي وقفوا معايا. الحمد لله. تيقول لي ما تضربي الحساب حتى شي حاجه، غير تاحي. فاش قلت لهدى شوفي يا هدى الله يستر عليك، ما ندير لك لا مشاكل في السبيطار لا والو، قالت لي قردي وسكتي. قلت لها ديري زعما كل شي clinique وندير العملية اللي نبيع راسي وما نبقاش نسمع. قالت لي ريحي وسكتي، قالت لي غدا ديري العمليه. ودرناها وخرجنا بخير وكل شيء فرح ليا وكل شيء وقف معايا وكل شيء، حتى واحد ما حتى حاجة ما است عليها الصعوبه. صافي جيت قابلتني بنتي واختي، والان راه بنتي مسكينه خرجتها من الخدمه، خرجت من الخدمة على حسابي انا. ودرك الحمد لله وقفت على رجليا. الطبيب براسو الغد فاش فتحت ديك النهار تاع فاش فتحت نهار الحد الاثنين جا مع الصباح جرني كيكو وقعدني تطر تقول لي هاد العظام هادو تنغوت. قال لي غوتي ولا قعدي؟ قال لي خصك تريحي الارض. صافي عقبو جابوني نهار الثلاث، جابوني في l'ambulance لداري نهار بغيت داك الحديد ما تيعاودش يخرج؟ لا، ما عنديش نحيد الحديد. تيذوب تما وسط العظم؟ لا، ماشي تيدوب، هذاك تاع النقره تيلصق على هكا. راجل هدى هو هادو بارات هادو البارات راك عرفت. pharmacie. مراد بكار هو عندو الحديد مسكين، كلشي من عنده ما عطيتو حتى ريال. الحمد قال لي لله. مينا راك تاعتنا، راك تاعتنا وراك بنتنا وراك اختنا وراك كلشي فيك، كلشي تيبكي وكلشي واقف على ولاد راسك. الخير تيكونوا وراك باهيين. شتي كلشي كلشي واقف، سبحان الله العظيم. زعما داك الكسيده دازت ليا بحال ما بغاش ننسى. والحمد لله كانت واخا كانت تجربه قاصحه. الناس الله يجازيهم بخير. واحد السيدة جات، راك شتيها، جات من خنيفره تنطحي لها السلام من هنايا لفاطمة الخنيفريه اللي بغات دير العرس في شهر 8، راهي راه علماني، قالت لك ضروري طيبين ديالتها ان شاء الله. مرحبا. مرحبا بها. تنبلغ لها السلام من هنايا. ودرك احنا وقفنا على رجلينا، حيدنا العكاكز الكبار، حيدنا الكروسه، حيدنا فوقيت العكاكز. الحرارة خرجتي. والحراره، وقبل الحرارة واحد السيدة تاعتنا تا هي من فقيه بن صالح الصحبه. الله يعمر هذا. هذاك اول اول خرجه. اول خرجه خرجت طيبت في الفقيه بن صالح، ومشات معايا فاطمة الزهراء الله يعمرها دار تا هي الله يستر عليها، معاوناني وما تتخلينيش انت تقولي عي جلسي، هل قولي داكشي اللي بغيت ديري تندير. ما عليناش. صافي جيت من فقيه بن صالح، شافوني الناس ملي خرجت ولاو تيعيطوا على قوت الله اكبر العشاء. ودرك رانايا وقفت على رجليا، واخا باقا دايرة عكاز واحد تندير به، ولكن تنمشي ماشي ما تنمشيش. ولا هو وليت ما تقدريش تحيدي العكاز وتزيدي تطلعي لا. الدروج؟ لا، الدروج ما نقدرش لا نطلع، ولكن مازال ما تنتحكمش في رجليا بزاف، تنخاف لا تزلق ليا شي رجال ولا ما تعرف يا، وانا راه كبرت، انا مش باقا صغيره. لا ازاز زعما عي فاش نطيب داك كنت الجهد انا ديالك. وقفت نزيد شوية ولكن دايرة العكاز تنطاكي به. يعني باقا ما تيقاش. باقا ما طيقاش في راسي. يعني من هنا ان شاء الله لواحد الشهرين ولا؟ لا، ما كامل. ما كاملاش. شهرين كاع ان شاء الله وغادي نحيدها، ما كان شهرين ونحيد العكاز ان شاء الله. حنا تنقولوا حتى الحرارة بني ملا غدا 42. بحال صافي قلت لك هادي دابا اربعة الخرجات اللي خرجت مني مشيت لفقيه بن صالح، طيبت لواحد الناس، طيبت لي معاه هنا في الدار، ولكن قالت ما كاينش اللي حط لينا، مشيت عندهم للتشيره. التشيره حدا كافور. وهاد الطفل اللي حدا اللي في فمودي، والسيدة اللي حدا سيدها حدا دارت العرس لولدها، ولكن مرت. مرت علاش باش مرت بالسخوني الحرارة. الحرارة بزاف. داك النهار تاع اثرات شي شوية عليك الحرارة؟ بزاف تاثرات عليا والرعاف. البارح رعفت، البارح ضلت الرعف واليوم رعفت. حيت انا فاش يطلع ليا سميتو، فاش يطلع ليا فاش نسخن تيفوضوا ليا من اخرين. حيت انا من الصغر تنرعف ماشي حاجة طبيعيه. ولكن كل ولا واحد تعصب ولا تعصبت وتقلقت تنرعف. ودروك تنطلبوا الله العفو من عند سيدي ربي، وان شاء الله نوقفوا ونعقبوا كيف بغينا. اما انا راه ما كنتش ناوية راسي عاد نوقف كاع ما بقاش نطيب، ولكن الحمد لله. فقدتي الامل واحد الوقيته؟ اه، فقدت الامل بزاف. ما بقيتيش واخا كنت ساكته تقول لي بنتي ماما هادي، تنقول لها بنتي تا غنوض هادي، ولكني واخا هكاك تنقول محال محال محال. يعني مع نفسك تتجاوبي. مع نفسي تنجاوب. ما بغيتيش تاثري على الناس. علاش؟ لحقاش تنشوف شحال واحد طاح تهرس من المرود وداكشي وما تلاش وقف، وربي كبير. الحمد لله. والحمد لله. يا الله انتم المشاهدين تنشكركم بزاف وتنشكركم بزاف بزاف، وحنا وقفنا على رجلينا وباقي ان شاء الله غادي نوقفوا. وشكرا لكم بزاف كاع اللي جا عندنا واللي سول عليا، يسول عليكم الخير والفرح، وشكرا لكم. شكرا لاله مينا، الله يليا في راسك. شكرا ليونس. بارك الله فيك. اسمي ال manager. ال manager ديالي. ال manager. يلا شكرا لكم بزاف، الله يعاونكم و bye bye.